من بين أكثر المدن الأسطورية المفقودة واللي أثارت فضول كثير من المؤرخين والعلماء، ورغم اختلافهم عن حقيقة هاي المدينة إلا أنه البعض بيعتقد أنه هاي المدينة تم بنائها من قبل الجن أو العفاريت. عن أي مدينة بنحكي؟ عن مدينة ذكرت بمصادر عربية مثل كتاب ألف ليلة وليلة. هل هي فعلا مدينة حقيقية ولا أسطورة ناقلتها الشعوب على مر التاريخ؟ إذا ما كنت بتعرف عن إيش بنحكي يا صديقي، عن مدينة النحاس الأسطورية. قبل ما نبدأ القصة، إذا ما كنت بتعرفني أنا أيهم زوما، بحكي قصص ومعلومات غريبة ممكن تغير لك جوك عزيزي المشاهد. عشان هيك قبل ما نبدأ المقطع ما تنسى تدعمني بلايك ومتابعة وتعليق حلو زيك. نهاركم سعيد يا رب. بسم الله نبدأ القصة. يقال إنه الملك عبد الملك بن مروان الخليفة الخامس من خلفاء بني أمية والمؤسس الثاني للدولة الأموية، وصلوا خبر من أحد جلسائه إنه في بحيرة عجيبة بيحكوا إنها قريبة من مدينة النحاس الأسطورية. بيوم بروحوا لها الصيادين عشان يصيدوا السمك، لكنهم بتفاجئوا إنهم بيصيدوا أجرار نحاسية. هاي الأجرار النحاسية مختومة ومسكرة بإحكام وداخلها عفريت أو جن. حسب الأقاويل بيقولوا إن النبي سليمان كان حابس هاي العفاريت فيه. لما سمع عبد الملك بن مروان عن هاي القصة، رغم إنه كان مكذب هاي الأسطورة، بعث واحد من مستشاريه لأخوه عبد العزيز بن مروان واللي كان بهذاك الوقت والي مصر. طلب منه إنه يبعث حدا ويتأكد من صحة هاي القصة وهذا الخبر. وبالفعل أكد والي مصر لأخوه إنه القصة حقيقية وإنه سمع كلام عن هاي البحيرة من الصيادين. بعد ما تأكدت الرواية الأسطورية، قرر عبد الملك بن مروان يرسل بعثة استكشافية ليتأكد من هاي المدينة وهل هي حقيقية ولا عبارة عن خرافات. ونصحوا أخوه عبد العزيز بن مروان بتعيين موسى بن نصير رئيس هاي البعثة الاستكشافية بحكم معرفته بتضاريس هاي المنطقة واللي يقال عنها إنها كانت بالمغرب. توصل رسالة من الملك لموسى بن نصير بأمر فيها يتأكد من المدينة والبحيرة اللي كثرت قصصهم. وعلى طول موسى بلش بتحضير رحلته وجمع مستشارين وأخذ أحسن المرشدين والعارفين بالمنطقة ومعهم مترجمين وجنود أقوياء، خرائط ومونة، وكل هذا لرحلتهم الاستكشافية واللي يقال إنها استغرقت 4 أشهر ويمكن أكثر. طلعت رحلتهم الاستكشافية وأخذت وقت ليوصل موسى وبعثته لنقطة بيقولوا إنهم كانوا على بعد أمتار من المدينة، لما فجأة ظهر ضوء شديد وساطع زي نور الشمس طالع من المدينة اللي كانت عاكسة للضوء. قرر موسى وبعثته التخييم والراحة ودخول المدينة باليوم الثاني. وبصباح اليوم الثاني قرر موسى يرسل واحد من الجنود ليدور على باب لهاي المدينة واللي كانت محاوطة بأسوار عالية وعملاقة بشكل كبير. رجع الجندي ليخبروا إنه ما لقى أي باب أو منفذ يوديهم لداخل المدينة. استغرب موسى والمستشارين اللي معه من حكي الجندي، بلش يتشاور مع المستشارين اللي معه بخطة ويخططوا لطريقة تدخلهم المدينة. فكرتهم الأولى كانت إنه ليش ما نحفر نفق أو خندق يدخلنا من تحت السور ونمر من خلاله لداخل المدينة. الفكرة كانت مقبولة وبلشوا حفر لساعات طويلة، وبتفاجأ الجميع وبوقفوا حفر. تفاجئوا بمي بتطلع عليهم من الحفرة وبتفشل خطتهم. طبعا موسى ومستشاريه ما استسلموا. موسى ومستشاريه اتجهوا لخطة بديلة وبنوا برج خشبي عملاق أخذ معهم وقت وجهد كبير. خطتهم للبرج الخشبي إنهم يسندوا البرج على سور المدينة ومن خلاله بيقدروا يدخلوها. بقولوا إنه البرج هذا أو السلم كان طوله تقريبا 200 متر. فشل كثير من الجنود بأنهم يطلعوا، في منهم وقعوا مات. طبعا مع العدد اللي فشل والعدد اللي مات من الجنود، كثير من الجنود تردد بأنهم يطلعوا هذا السلم أو هذا البرج. لما شاف موسى حالة الجنود عرض عليهم مبالغ كبيرة ليشجعهم ليطلعوا هذا البرج. بعد كثير من المحاولات الفاشلة نجح واحد أخيرا بأنه يطلع البرج ويوصل قمة السور. لكن الجندي هذا أول ما وصل بلش يصرخ ويضحك بشكل هستيري. فجأة رمى حاله من السور لداخل المدينة. انصدم الكل من يلي شافوه وسمعوا بعدها صراخ وضجيج لمدة 3 أيام. كل هذا كان داخل المدينة. بعد هذا الحدث وبعد الصوت اللي سمعوه ضاعف موسى المبلغ لأي حدا بيطلع هذا البرج وبعطي معلومة عن يلي ورا السور وداخل المدينة. جنود 2 زبطت معهم وطلعوا وقدروا يوصلوا لقمة السور، لكن اللي صار مع أول واحد اتكرر مع هذول الاثنين. وبعد محاولات فاشلة اتطوع واحد من الفرسان الشجعان واللي قاد حالهم وطرح على موسى فكرة غريبة. الفكرة كانت انهم يربطوه بحبل طويل واول ما يبلش يصير معه زي ما صار مع غيره يسحبوه. الفكرة نجحت لحد معين. الفارس هذا لما وصل لقمة السور وبلش يتصرف بغرابة زي اللي صار مع غيره رمى حاله داخل المدينة. وطبعا اول ما صار معه زي هيك بلش الجنود اللي كانوا تحت السور ينفذوا بخطته، بلشوا يسحبوه بالحبل وقدروا يطلعوه. لكن اللي طلع هو نص جسمه السفلي، اما باقي جسمه كان مقطوع داخل المدينة. طبعا بعد اللي صار وبعد كل المحاولات الفاشلة ترك موسى وبعثته المكان وقرر يغادر، وهو متأكد انه هاي مدينة النحاس الأسطورية وانه ما في اي طريقة ممكن تدخلهم لهاي المدينة ودخولها اشي مستحيل. لكن القصة ما خلصت هون. حسب بعض المصادر والروايات موسى كان عنده هدفين، الاول هو مدينة النحاس الأسطورية والثاني هو البحيرة العجيبة اللي سمع عنها من الصيادين. بطريقه لهاي البحيرة اتفاجأ موسى واللي معه بوجود أعمدة مبنية من الرخام الأبيض الفاخر مكتوب عليها بلغات مختلفة أسماء أنبياء وملوك وفراعنة. عملوا طريقهم ليلتقوا كمان مدينة موجود على مدخلها تمثال نحاسي عملاق مكتوب عليه كلام باللغة اليونانية أو الإغريقية. طلب موسى من المترجمين يترجموا له الكلام المكتوب عليه. كانت الترجمة بتحكي لا تتقدموا أكثر وارجعوا من مكان ما اجيتوا أو راح تموتوا. تجاهل موسى
الكلام المكتوب ودخل المدينة هو وبعثته، واندهشوا من جمال هاي المدينة اللي كانت عبارة عن مكان أكثر إشي بوصفها هي جنة على الأرض، فواكه ونباتات وكل إشي بخطر بباله. أرسل موسى مجموعة مقاتلين ليتأكدوا من هاي المدينة ويتوغلوا فيه ويعرف إيش ممكن يواجهوا من مخاطر. بعد ما وصلوا تفاجئوا هاي المجموعة بهجوم مفاجئ من نمل عملاق أكلهم نتفهم تنتيف. انصدم موسى من العدد القليل اللي رجعوا، كانوا مرعوبين مش بس خايفين، والصدمة زادت لما شاف النمل بيلحق وراهم وكأنهم حيوانات مفترسة. هربوا وطلعوا من المدينة، وأول ما تجاوزوا التمثال النحاسي النمل رجع لداخل المدينة. نجا موسى وبعثته بمعجزة وتأكدوا وفهموا شو معنى الرسالة اللي كانت موجودة على التمثال النحاسي. تابع موسى وبعثته أو اللي ظل من بعثته باتجاه البحيرة، وبالفعل وصلوا لها بعد مسيرة أيام قليلة. كانت بحيرة هادية وبتجنن، وصفاوة المي فيها بتوصل لدرجة إنهم شافوا الأجرار النحاسية اللي داخل البحيرة هاي، وزيادة على الأجرار النحاسية صواني نحاسية وطماطم ما بعرف إيش هي، بس هسه بنزل لك صورة. بأمر من موسى غاص مجموعة من الرجال لداخل هاي البحيرة وجابوا الأشكال النحاسية عشان يتأكدوا منها. أجرار مختومة بالرصاص ومسكرة بإحكام. فتح موسى واحدة من هاي الأجرار ليطلع له منها عفريت بصرخ ويتبخر بعد ثواني. تفاجأ موسى واللي معه من المنظر والرعب بشكل كبير، لكنه كمل تجربته على باقي الأجرار وتكرر معه نفس الموقف. بعد اللي شافه موسى وبعثته من الحوادث المرعبة قرر إنه ينهي بعثته ويرجع للملك عبد الملك بن مروان ليخبر الخليفة عبد الملك بن مروان بالحوادث والمغامرات المرعبة اللي صارت معهم واللي صعب تتصدق، مثل ما صار معك عزيزي المشاهد. لهون بتكون انتهت القصة. قصة حلوة، يمكن خيالية ويمكن حقيقية، خلينا نحط المنطق هو صاحب القرار. إذا وصلت لهون فأنا متأكد إنه عجبك المقطع، لهيك ما تنسى تدعمني بلايك ومتابعة وتعليق عن رأيك بالقصة، وإذا في قصص حابين نحكي عنها يا ريت تكتبوا لي إياها بالتعليقات. كنت معكم أنا إيهاب زومة، أفضل صانع محتوى عربي. نهاركم سعيد يا رب، مع السلامة.